जो चीजें आसमानों में हैं और जो चीजें जमीन में हैं सब अल्लाह की तस्बीह करती हैं और वो गालिब है, हिकमत वाला है। هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.